طلع البدر علينا من ثنيات. يا رسول الرحمة شفت المسلمين، اي وحق الحق ابد ما قصروا، قلبوا الدنيا على راس اليهود، يا رسول الله لا ما تأخروا. فينا جئت بالأمر المطاع، جئت شرفت المدينة. يا رسول الرحمة شفت المسلمين، اي وحق الحق ابد ما قصروا، قلبوا الدنيا على راس اليهود، يا رسول الله لا ما تأخروا. قعدوا على الفيس حط صوت الأذان، وفزوا من الصبح تالي وقرروا، واحد يغازل والآخر مستريح، وخمسة لو ستة أظن استنكروا، واللي ينزل صورة كان وجهه القبيح، أبد ما فكر ورا باكر ممات، يعرف الله البشر بس لمن يطيح يقوم يدعي يدعي وأبد ما يعوف الصلاة. يا رسول الله فهمنا الصحيح، بأمة الإسلام شو صار انفلات، يا رسول الله غيرنا الزمان، والشباب القامت تقلد البنات، وجدنا عالم شرعوا قتل اليهود، وكلها فرحت من طلع تقريرهم، وفجروا دبابة ما قتلوا يهود، ورود ماتت من ضرب تفجيرهم، طلعت أمريكا وبعد ماكو يهود، وردوا علينا الغضب تدميرهم. يا رسول الله قتلوا الأبرياء، انهجم بيت اللي شرع تشريعهم. يا رسول الله ما عندهم حياة، مزقوا دينك ترى بتخريبهم، ولو نراجع بيهم نشوف الأصول، أخوة اليوسف هذول وبيرهم، إرهاب سمونا بسبب هاي الجموع، إرهاب صرنا الدين صاير دينهم. يا رسول الله سبوك اعتبار، لا وحق الله بسبب تحريفهم، لا وحق الله بسبب تحريفهم. مرسل بالحق جاء، نطقه وحي السماء، قوله قول فصيح يتحدى البلغاء، فيه للجسم شفاء، فيه للروح.